في عالم اليوم سريع الخطى، أصبح النوم الجيد ليلاً إلى حد ما رفاهية. لقد تراجع في قائمة أولوياتنا، وأصبح وراء العمل والأعمال المنزلية والوقت الاجتماعي والترفيه، حتى أن العمل بنوم أقل أصبح نوعاً من وسام الشرف. نتفاخر لأصدقائنا كم قلة النوم الذي حصلنا عليه الليلة الماضية، وكأنه شيء يجب أن نفخر به. لكن النوم يجب أن يصبح على رأس أولوياتنا. إنه جزء حيوي من الحياة لا يقل أهمية لصحتك الجسدية والعقلية عن الطعام والماء. واحدة من أكبر المشاكل مع قلة النوم هي أن الناس لا يعرفون حتى أنهم محرومون من النوم. تظهر الدراسات أنه بمرور الوقت يبدأ الأشخاص الذين يحصلون على 5 ساعات من النوم بدلاً من 7 أو 8 ساعات في الشعور بأنهم قد تكيفوا واعتادوا على نمط النوم هذا. ولكن إذا نظرت عن كثب إلى ما يفعلونه بالفعل في اختبارات اليقظة العقلية والأداء، فإنهم يعملون بمستوى دون المطلوب. المنشطات مثل الكافيين ليست كافية لتجاوز حاجة جسمك العميقة للنوم. الآن دعونا نلقي نظرة على بعض الآثار الجانبية التي سيتعين عليك التعامل معها عند الحرمان من النوم. أولاً، يجعلك متبلداً. يلعب النوم دوراً حاسماً في التفكير والتعلم. يؤذي قلة النوم هذه العمليات المعرفية من نواح كثيرة، كما أنه يضعف الانتباه واليقظة والتركيز والتفكير وحل المشكلات. هذا يجعل من الصعب التعلم بكفاءة. أثناء الليل ينشغل عقلك بمعالجة المعلومات التي تتلقاها نهاراً وتشكيل الذكريات. إذا كنت محروماً من النوم، فقد تضعف قدرتك على تعلم المعلومات الجديدة والاحتفاظ بها. قد لا يكون هذا خبراً لأي شخص سهر طوال الليل يدرس على عجالة للاختبار فقط، ومع ذلك في اليوم التالي لا يمكنه استدعاء المعلومات والأرقام التي درسها في الساعة 2 صباحاً. ببساطة، بدون نوم كاف يواجه عقلك صعوبة في استقبال واستدعاء المعلومات الجديدة. ثانياً، سوف تكتسب وزناً. بشكل ملحوظ قد يكون قلة النوم أيضاً عاملاً مساهماً في السمنة، لأنه يجعلك متعباً جداً ولا تستطيع ممارسة الرياضة بشكل كاف، بالإضافة إلى أنك ستكون أكثر ميلاً إلى الإفراط في تناول الطعام، لأنه يؤثر على هرمونين يتحكمان في الجوع، الجريلين والليبيتين. يشير الجريلين إلى أن الوقت قد حان لتناول الطعام. عندما تحرم من النوم، ينتج جسمك المزيد من هرمون الجريلين. من ناحية أخرى، يوجه الليبيتين دماغك إلى التوقف عن تناول الطعام. عندما لا تحصل على قسط كاف من النوم، تنخفض مستويات الليبيتين، مما يشير إلى عقلك بأن تتناول المزيد من الطعام. ضع الاثنين معاً، ولا عجب أن الحرمان من النوم يؤدي إلى الإفراط في تناول الطعام وزيادة الوزن. في الواقع، حرم المشاركون من النوم في إحدى الدراسات، وبسبب ذلك تناولوا ما معدله 300 سعرة حرارية فوق المعدل الطبيعي في اليوم. بالإضافة إلى ذلك، عندما يكون نومك غير كاف يضيء مركز المكافأة في عقلك، أو ما يعرف بنيوكليس أكامبس، ويبحث عن شيء يشعرك بالرضا. لذا، في حين أنك قد تكون قادراً على تجنب الرغبة الشديدة في تناول الطعام عندما تكون مستريحاً بشكل جيد، فقد يواجه عقلك الذي يعاني من الحرمان من النوم مشكلة في قول لا لقطعة ثانية من الكعك. ثالثاً، الأمر أشبه بالسكر. يؤدي قلة النوم إلى إضعاف نشاط الفص الجبهي للدماغ، والذي يتضمن الوظائف الحركية وحل المشكلات. تكون ردة فعلك أبطأ وليس لديك الوضوح الذهني لاتخاذ أفضل القرارات. لذا فالأمر يشبه إلى حد ما أن تكون في حالة سكر. كشفت دراسة استقصائية أجرتها مؤسسة النوم الوطنية الأمريكية أن 60% من السائقين البالغين يقولون إنهم قادوا سيارتهم وهم يشعرون بالنعاس، وأكثر من ثلثهم ناموا في الواقع على عجلة القيادة. لسوء الحظ، ينتهي العديد من هذه الحالات بمأساة. تشير التقديرات إلى أن القيادة بنوم أقل مسؤولة عن 20% من جميع حوادث السيارات. لذا فكر مرتين قبل الجلوس خلف عجلة القيادة عندما تعلم أنك لن تحصل على قسط كاف من النوم. رابعاً، قد تموت مبكراً. يشكل انخفاض وقت النوم خطراً أكبر للوفاة من ارتفاع ضغط الدم وأمراض القلب وحتى التدخين. في إحدى الإحصاءات، اكتشفوا أن الأشخاص الذين ينامون لمدة تقل عن 6 ساعات كل ليلة كانوا أكثر عرضة بنسبة 12% للوفاة المبكرة من أولئك الذين ينامون من 6 إلى 8 ساعات موصى بها. حلل الفريق 16 دراسة شملت ما مجموعه 1,300,000 شخص قبل التوصل إلى استنتاجاتهم. أثناء نومك، يعتني جسمك بجميع الوظائف المتجددة اللازمة للحفاظ على صحتك. بدون نوم، لن تكتمل عملية التجديد هذه.
ما يعاني هو جهاز المناعة لديك. إذا كنت لا تنام بشكل صحيح، فقد تكون هناك مشكلات كبيرة من حيث قدرة جسمك على محاربة العدوى. تم تصميم جهاز المناعة لدينا لحمايتنا من نزلات البرد والإنفلونزا والأمراض الأخرى، ولكن عندما لا يعمل بشكل صحيح، فإنه يفشل في القيام بعمله. هذا يجعلك أكثر عرضة للمرض والبقاء مريضاً، أو قضاء وقت بطيء في الشفاء لأي إصابات قد تكون لديك. ختاماً، أتمنى أن يعطيك هذا نظرة ثاقبة حول مقدار النوم الذي يمكن أن يؤثر على رفاهيتنا.